مرحبا صديقي العزيز، عندك الكحة. كل اللي عليك تجيب ورق الزعتر وتغلي وتشربه. القرنفل تمسك لك 4 5 وتقزقزهن زي البزر وتظلك تاكله. اللهم صل على سيدنا محمد. في نفس الوقت تجيب السكر وتحطه تحت لسانك أو فوق وتظلك مص. شكرا لك. اللهم صل على سيدنا محمد. ثاني شغلة، تقدر تجيب الزنجبيل تغلي وتشربه. العسل، تاخد لك معلقة عسل. ألف سلام عليك، إيش غيره. وفي نفس الوقت أو تغلبت في عندك كانة زي هيك، ظلك اعمل هيك. ها. خلاص، اللهم صل على سيدنا محمد. الألم بروح. شكرا لك. حتى وقعدت من النوم وكنت كسلان، تقدر تيجي هنا وتعمل هيك عشان تفكفك. فاهم علي؟